اليوم عائلة دبي كلها جبت لكم اياها من عند العملاق الكويتي عصير تايم. بنبلش اول شيء بالجريب لانه روح قلبي. بنسمي بسم الله وبنقول يا رب. شايفين يا جماعة؟ جريب دبي من عصير تايم. مزيج ال pistachio مع هالشوكولا اللي عندهم مع الكنافة مع الكريب يا ياب. هلا على اللي بعده، كيكة دبي. ما هذا يا عصير تايم، ماذا تفعل؟ شايفين ال pistachio؟ يا ياب. كنافة عندهم ما هي متأثرة بصوص ال pistachio، عم تقرش قرش. طبعا ليش قلت لكم انه العملاق الكويتي؟ لانه بسم الله ما شاء الله عنده 200 فرع حول العالم عصير تايم. هلا بدنا نبلش بال strawberry تبع دبي. شايفين مغطسة بال pistachio والشوكولاتة. اموت وافهم منين بدقوا الفريز هاد. يا اسافة على هالفريزات يخلصوا. انتوا بتعرفوني انه اروح قلبي الفريز بالشوكولاتة ومع ال pistachio يا ياب. وهلا رح نختمها بالميلك شيك دبي. بدكم تحركوها لانه في كنافه جواتها. يعني متخيلين تشربوا كنافه؟ هيك الحمد لله بتكون خلصت تحلية اليوم، ما تقلنا بنروح نفطر. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، لا تنسوا الصلاة على الحبيب.